بنغلاديش، رحلة إلى قلب آسيا بين الأصالة والواقع المعقد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المستكشفون الأعزاء، أهلا وسهلا بكم في محطة جديدة من محطات المعرفة عبر كوكب الغرائب والثقافات. اليوم سنقلع بكم في رحلة فريدة إلى قلب جنوب آسيا، حيث تكمن دولة آسرة بتاريخها العريق وثقافتها الغنية، ولكنها تخبئ خلف هذا المشهد قصصا معقدة وتحديات هائلة. إنها بنغلاديش، البلد الذي يجمع بين جمال الطبيعة، روح الأصالة، وواقع اجتماعي واقتصادي يثير الدهشة والتساؤل. سنغوص معا في تفاصيل الحياة اليومية، العادات، التقاليد، وحتى الجوانب الأكثر إثارة للجدل. بنغلاديش أرض الكثافة والتاريخ العريق. تعد بنغلاديش، والتي تعرف رسميا باسم جمهورية بنغلاديش الشعبية، إحدى أكثر دول العالم كثافة سكانية. تقع هذه الدولة في دلتا نهر الغنج، محاطة بالهند من الشمال والشرق والغرب، وتحدها ميانمار من الجنوب الشرقي، وتطل على خليج البنغال جنوبا. التفاصيل الجغرافية والسكانية. على الرغم من مساحتها المتواضعة التي تقدر بنحو 147 ألف كيلومتر مربع، تحتضن بنغلاديش ما يقارب 175 مليون نسمة، مما يجعلها ثامن أكبر دولة في العالم من حيث عدد السكان، وأكثرها كثافة سكانية. عاصمتها داكا هي قلب البلاد النابض، وتعد مدينة عالمية صاخبة يقطنها ما يزيد عن 24 مليون نسمة. التكوين الديني واللغوي. اللغة الرسمية للبلاد هي البنغالية، ويتحدثها الغالبية العظمى من السكان. أما بالنسبة للتكوين الديني، فيشكل المسلمون أغلبية ساحقة، حوالي 90%، معظمهم من أهل السنة والجماعة، إلى جانب أقلية هندوسية كبيرة تمثل نحو 8%. يعرف البنغاليون بكرمهم وضيافتهم، ولكن الكثافة السكانية تسبب أحيانا شعورا بالاكتظاظ. التحديات البيئية والنقل. تعاني داكا من تحديات بيئية كبيرة، أبرزها تلوث الهواء الناتج عن الكثافة المرورية والمصانع. ومع ذلك، تقدم المدينة تجربة فريدة في وسائل النقل، حيث يمكنك التنقل باستخدام الريكشة الملونة، عربات يدوية، وهي ليست مجرد وسيلة نقل، بل جزء أصيل من ثقافة الشوارع ومصدر رزق لملايين الرجال. كما توفر القوارب النهرية على نهر بوريجانجا وسيلة هادئة للهروب من صخب المدينة، ونافذة على حياة السكان على ضفاف النهر. الاقتصاد الصاعد والواقع المرير. الفجوة الكبر. شهدت بنغلاديش في العقود الأخيرة قفزة اقتصادية ملحوظة، حيث تضاعف دخل الفرد 3 مرات خلال عقد من زمان، مستفيدة من قطاع زراعي مزدهر يعمل فيه حوالي 40% من السكان، وقطاع صناعي يعتمد على الأيدي العاملة الوفيرة والرخيصة. النمو الصناعي وتحدياته. تعد صناعة الملابس الجاهزة العمود الفقري للاقتصاد البنغلاديشي، حيث تفضل العديد من العلامات التجارية العالمية إنشاء مصانعها هنا للاستفادة من تكلفة العمالة المنخفضة. ولكن هذا النمو لا يخلو من تحديات قاسية، فالعديد من العمال، بمن فيهم الأطفال والمراهقون، يضطرون للعمل لساعات طويلة في ظروف صعبة وبيئات غير صحية، مع تعرض مستمر للمواد الكيميائية التي تقلل من متوسط أعمارهم، الذي لا يتجاوز 50 عاما للعديد من عمال المصانع. كما أن تصريف مياه الصرف الصناعي السامة في الأنهار يلوث البيئة ويهدد صحة السكان المحليين. الفجوة الاقتصادية. على الرغم من النمو، لا يزال نحو 5 ملايين شخص في بنغلاديش يعانون من الحرمان من الاحتياجات الأساسية للحياة، ويعيشون في أحياء عشوائية تعرف بالسلامات حول المدن الكبرى، في ظروف معيشية مزرية للغاية. في هذه المناطق يكافح الناس يوميا لتأمين لقمة العيش، وغالبا ما يكون دخلهم الشهري بحدود $100 فقط. تأثير الكثافة السكانية. تساهم الكثافة السكانية المرتفعة ومعدلات البطالة العالية في تفاقم هذه الظروف، مما يجعل الحياة في بنغلاديش تحديا يوميا للعديد من الأسر. عادات وتقاليد. من الزواج إلى الفئات الفريدة، تعد بنغلاديش أرضا غنية بالعادات والتقاليد التي تشكل نسيج المجتمع، بدءا من طقوس الزواج المعقدة وصولا إلى وجود فئات اجتماعية فريدة تعرف بالهجرات. تقاليد الزواج البنغالي. الزواج في بنغلاديش هو حدث اجتماعي وثقافي كبير،
غالبا ما يتم بترتيب بين العائلات. تقام الاحتفالات على مدى عدة أيام، وتشمل طقوسا مبهرة تعبر عن الفرحة والترابط الاجتماعي. من أهم هذه الطقوس غي هولود. يدهن العروسان بمعجون الكركم لإضفاء التوهج والبركة. نيكح هو عقد الزواج الإسلامي الرسمي، والذي يعقد بحضور الشهود والأهل. وليمة الزفاف مأدبة كبيرة تقام بعد الزواج. تتميز الأعراس بالأزياء التقليدية الزاهية والموسيقى الصاخبة والرقصات التقليدية التي تعبر عن الفرحة الغامرة. مجتمعات الهجرات. توجد في بنغلاديش مجموعة اجتماعية فريدة تعرف بالهجرات، وهم أشخاص يعرفون أنفسهم كجنس ثالث، مستقلين عن تصنيفات الذكر والأنثى. يقدر عددهم بحوالي 50,000 في البلاد. يتميزون بملابسهم الملونة ومكياجهم الثقيل، ويعتقد أنهم يمتلكون قوى خارقة للطبيعة. غالبا ما يقدمون أدعية وبركات في المناسبات الاجتماعية مثل حفلات الزفاف ومواليد الأطفال مقابل المال. وعلى الرغم من تهميشهم اجتماعيا في بعض الأحيان، يحاول البعض منهم الاندماج في المجتمع من خلال مهن مختلفة، وحتى أنهم أقاموا مساجد خاصة بهم في بعض المناطق. قرية دايتوندل. واقع مؤلم وتحديات اجتماعية. في هذا الجزء سنتوقف عند واقع اجتماعي معقد تفرزه الظروف الاقتصادية القاسية في بنغلاديش، وهو وجود مناطق محددة تعرف بقرى الدعارة، حيث تجبر الظروف المئات من النساء والفتيات على حياة صعبة للغاية. قرية دايتوندل كنموذج، تعد قرية دايتوندل وغيرها من المناطق المشابهة مثالا صارخا على هذا الواقع. هنا تصبح الدعارة قانونية بشكل أو بآخر، حيث لا تتدخل الحكومة في هذا المجال بشكل مباشر، مما يفسح المجال لانتشار هذه الظاهرة نتيجة للفقر المدقع واليأس. تجبر الفتيات الصغيرات والمراهقات أحيانا منذ سن 10 على الانخراط في هذه الحياة بسبب الديون المتراكمة على أسرهن، أو الفقر الشديد، أو الاستغلال. ظروف الحياة في هذه المناطق. غالبا ما تعيش النساء في هذه القرى في ظروف صعبة، حيث تكون المنازل بسيطة وغير صحية، والخدمات الأساسية مثل الرعاية الصحية والتعليم شبه معدومة. تصبح هذه المناطق وجهة لبعض السياح الفضوليين، لكنها في جوهرها تشكل مركزا لمعاناة إنسانية كبيرة تعكس الفجوة بين النمو الاقتصادي وواقع بعض شرائح المجتمع. تحديات التعليم والزواج المبكر. تتفاقم هذه المشاكل مع ضعف معدلات محو الأمية في بنغلاديش، حيث لا يستطيع سوى 3 من كل 10 أشخاص القراءة والكتابة، والوضع أسوأ بالنسبة للفتيات اللواتي يجبرن على الزواج في سن مبكرة، مما يقلل من فرصهن في التعليم والحياة الكريمة، ويسهم في دورة الفقر. وفي الختام أيها المستكشفون الكرام، نكون قد وصلنا إلى نهاية رحلتنا في بنغلاديش، بلد التناقضات الصارخة والأسرار العميقة. لقد رأينا كيف أن هذا البلد بكثافته السكانية وكفاح شعبه يقدم تجربة فريدة تلامس القلب وتثير الفكر. نأمل أن تكون هذه الحلقة قد أثارت فضولكم وألهمتكم للبحث عن المزيد من المعرفة حول هذا البلد المثير. نذكركم بأن قناة كوكب الغرائب والثقافات تسعى دائما لتقديم قصص فريدة من نوعها، لتقدم لكم تجربة وثائقية لا مثيل لها. إذا استمتعتم بهذه الرحلة فلا تترددوا في الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات ومشاركة الحلقة مع أصدقائكم المهتمين بالألغاز والثقافات. دعمكم يساعدنا على الاستمرار في كشف المزيد من أسرار كوكبنا. إلى لقاء آخر في كوكب الغرائب والثقافات وقصة جديدة تنتظر أن تروى.